عن انجازات وتطور الكره المغربيه. بلا انجازات بلا تطور بلا بتاع. ده انتوا المنتخب بتاعكم نصه مش مولود اصلا في المغرب اصلا، يعني مواليد دول تانية. على الاقل انا منتخبي مواليد مصر، مواليد شوارع وحواري مصر. اذا الاخوان، قبل ما نرجعوا لهذه المصرية هذه، على هذه المتخلفه هذه، دعمونا ب like. بغينا هذا الفيديو هذا يوصل 1000 like. بغينا هذا الفيديو يتبارطاجا بزاف باش نوريوها القيمة ديال المغاربة في اوروبا في كاع المجالات. اذا كما معنا هذه المتخلفه، هذه الفاشلة هذه، جالسة كتعطينا هنايا درس زعما في الوطنيه، وحنايا لا بقى بنجيب لاعبين من شوارعنا، من كذا. انتم كتسواو 120 نسمه، ما عندكمش جالية اللي تفتخر تمثل مصر في اوروبا، ما عندكمش. الا كنا حنا المغرب عندنا الحمد لله جالية مغربية دايرة، يعني فرض الوجود ديالها في اوروبا، وفرض ماشي فرض غير في الكره. المغاربة ماشي فرض القيمة ديالهم في الكره، فارضين القيمة ديالهم في الكره، في المناصب الشغل، في الامن، في الاقتصاد، في البرلمان ديال اوروبا. المغاربة الحمد لله فين ما مشيتي كتجبروا، فين ما مشيتي كتجبروا. هما الحمد لله في الميريكان كاع الشرطه، يعني عدد ديال الناس في الشرطه، في سلك الشرطة في امريكا مغاربة وكيتكلموا بالمغربيه، وهاجروا هنايا وفرضوا الوجود ديالهم في اوروبا، وكيجيو من المغرب كيمثلوا المغرب احسن تمثيل. الا كنا حنايا بهذا الوجود هذا وبهذه القوة هذه، فشنو المشكل ديالك انتيا؟ يعني انت الا ما كانش عندك جالية مصرية قوية وانتم 120 مليون نسمه، شنو المشكل ديالنا حنايا؟ اشنو المشكل عندنا حنايا؟ الحمد لله عندنا جالية في اوروبا كتفتخر بالبلاد ديالها. عطيني غير شي جالية في اوروبا اللي عاد تقدر دير هاد الاختيار هذا. حكيم زياش فهو حارب هولندا من اجل المغرب. حكيمي افضل ظهير ايمن في العالم، فهو اول نداء ديالو جا للمغرب، مشى لاوروبا قال لهم انا ما حسيتش براسي مزيان في شو سميتو في اسبانيا، قال لهم انا جيت للمغرب حسيت بذاتي. كيتكلم بالدارجه. السيباري نفس الديكور او اختيار المغرب. اذا الا كنت انت عندك جالية ضعيفة وجاليه ما كتختارش مصر او لا كاع البلدان العربية، فهذا كيبقى المشاكل ديالكم نتوما. وحنا عندنا ابطال، عندنا ابطال في كاع الميادين. هادشي اللي كاين الاخوان. حتى نتوما ما تنساوش دعمونا ب like، عطيونا like الاخوان، عطيونا like باش هذا الفيديو هذا يوصل لهاد الاجناس بحال هاد العقلية، واللي عندهم هاد العقلية بحال هكايا، باش نوريوهم شكون هما المغاربة، باش يعرفوا شكون هما القيمة ديال المغاربة.